بنات، شباب، شلونكم؟ في فيديو جديد من قناة بنين Games. So الفيديو اليوم راح يكون عن فيلا Roblox، وراح اقول لكم الشغلة. كل واحد انا راح اسوي بهذا ال map، راح يطلع لكم اسمه، راح يطلع لكم صورته على الشاشة. هذا ال map انا راح اسوي بيه سكنات، وهذا ال map بكل انواع الشعور والملابس، فأريد أخذ رأيكم وكتبوا لي تحت التعليقات الألوان اللي تريدون أستخدمها، اللي تريدون أسوي بيها شخصية. وبس، هذا كان الفيديو، أتمنى يعجبكم. كتبوا تحت في التعليقات عشان أعرف، وكتبوا تحت في التعليقات الألوان اللي تبوها على مود أني أسويها فيديوهات. Okay، وبس، أو أكثر عدد، أكثر تعليق ياخذ لايكات كلون، أو أكثر تعليق منتشر أو ياخذ لايكات هواي، راح أخليه، راح أسوي عليه اللون. وبس guys، أتمنى يعجبكم الفيديو، أتمنى، وبس، ننتقل للكواليس. يلا bye. وحلو والله، أحلى بنات وشباب، شلونكم؟ فيديو جديد. وحلو والله، أحلى بنات وشباب، شلونكم؟ فيديو جديد. وحلو والله يا أحلى بنات وشباب، شلونكم؟ فيديو جديد.